Bonjour. Alors في هاد la vidéo هذا غادي نشوفو la correction ديال واحد l'examen régional. Alors هذا juste proposition pour la préparation. Donc voilà, commençons par le premier exercice qui c'est un exercice qui traite donc les équations et les inéquations. Il est noté sur 6 points. Alors commençons d'abord par la première question. Alors ici, dans la première question, on va résoudre donc les équations suivantes. Nous avons deux équations. Donc ce sont deux équations. La première, c'est une équation de type AX est égal B. Alors, pour répondre à une question, on doit d'abord noter le numéro de la question. Puis, donc, on doit répondre à la question. Donc, ici, nous avons résoudre. On va écrire résolvant. Résolvant. Donc, هذه غير la manière ديال la rédaction اللي خصنا نتبعوها في الامتحان. Donc كنرقم السؤال. Donc d'abord خصني نكتب exercice numéro 1. هنا كنكتبو exercice numéro 1 ومن بعد كنجي نكتب رقم السؤال ومن بعد كنبدا la réponse ديالي. Donc résolvons les équations suivantes. On commence d'abord par l'énoncé. On a quoi? Donc la première équation, si on va écrire 2x est égal à moins 1. La deuxième étape, donc il faut chercher à isoler x. Donc à quoi est égal x dans ce cas? Donc x est égal, alors x est égal moins 1 divisé par 2. Et après, donc خصنا نكتبو واحد la phrase. Donc la phrase déjà, tout le monde sait qu'est-ce qu'on va écrire. Donc la solution de cette équation est, donc j'écris le nombre que j'ai obtenu donc dans cette étape. La solution de cette équation. Et deux points, j'écris le nombre. Moins 1 divisé par 2. Après, je passe à la deuxième question. 2. Donc, ce n'est pas 2, c'est juste le nombre. C'est la question numéro 1. Alors, de préférence, ici, il faut mettre donc une étoile comme ça. Ici, une autre étoile. Donc voilà, et on écrit on a. Donc je commence la deuxième équation. Donc on a x moins 1 divisé par 7 est égal 2x plus 3 divisé par 3. Donc مثال ديال les équations ممكن انهم يتعطونا des équations ساهلين. Donc الا تعطونا des équations ساهلين, il faut qu'on isole x. Donc يعني les inconnues كنديهم على اليسار والاعداد كنديهم على اليمين. Par contre, الا تعطاتني une équation فيها fraction, اول حاجه خصني ندير هو خصني نوحد المقام. Donc il faut que l'on rendre même dénominateur à l'expression. Donc voilà, donc هاد l'expression هذا, on doit rendre au même dénominateur cette expression. Donc هنا عندنا 7 وعندنا 3. Donc 7, 3, ce n'est pas les mêmes nombres. اش خصني ندير ل 7 واش خصني ندير 3 pour avoir le même nombre? غادي je cherche à multiplier 7 par 3 et 3 par 7 كيف ما درنا dans la classe. Donc voilà, x moins 1. ولكن هنا القاعده كتقول لك الا ضربتي ال dénominateur في واحد العدد خاص حتى ال numérateur تضربو في هذاك العدد. دابا المشكل هنا, il faut identifier numérateur و dénominateur. Donc numérateur و dénominateur par rapport à la barre de la fraction. ها هي la barre, شوف فين بدات، بدات من x وسالات في واحد. Donc يعني ال numérateur هنا راه هو هادشي كامل وال dénominateur هو هاد السبعة. حتى هنا هاد la barre بدات من جوج. X وسالات في 3. Donc يعني ال numérateur هو هادشي كامل اللي كاين الفوق، كاين فوق la barre. هذا هو المعنى ديال ال numérateur. Donc يعني الا ضربت انا ال dénominateur في واحد العدد، donc فاش خصني نضرب 7 غادي نضربها في 3، خاص حتى ال numérateur نضربو في 3. Donc voilà, ال numérateur هو x moins 1 est égal، donc j'écris هاد الاعداد كيف ما هي، 2x moins 3 ici 3، ومن بعد كندير غير المراحل اللي تزادني. هنا ضربنا في 3، donc الا ضربت في 3 خصني حتى الفوق نضرب في 3، حتى هنا غادي نضرب في 7، ولكن حتى لتحت خصني نضرب في 7. Donc يعني كنضرب في نفس العدد. الى لاحظتوا هنا نفس العدد كنضرب فيه ال numérateur وال dénominateur. غير المشكل ديال هاد ال numérateur c'est un nombre composé، فيه deux termes، فيه x وفيه moins 1، هنا فيه 2 x وفيه moins 3. هادشي علاش خصنا نستعملو ال parenthèses. Par contre هذا composé d'un seul nombre و c'est un nombre positif، ما كاينلاش ندير les parenthèses. هنا parenthèses كنديروهم الا عندنا des nombres اللي هما composés، يعني de deux termes ولا un nombre négatif par exemple. Donc voilà, je continue. Donc هنا غادي نحسب numérateur، 3 في 7 هي 21، كتساوي 21، هو اللي عندي même dénominateur. من بعد donc خصني نفكر اش غندير لهاد numérateur. هاد numérateur اش خصني ندير ليه؟ غادي نستعمل le développement، donc les flèches. Voilà, هنا ou encore ici je dois employer هاد les flèches. Donc شنو هو المعنى ديال هاد les flèches؟ هو انا خصني نضرب 3 في x، يعني هي 3 x، ونضرب 3 في moins 1. 3 الا ضربتها في moins 1 غتعطيني moins 3. Vous pouvez utiliser une calculatrice afin de vérifier. Donc هنا كنضرب الاعداد، donc un nombre négatif، un nombre positif multiplié par un nombre négatif، و خصكم تحاولوا تفرقوا ما بين الجمع والضرب. Donc راه كاين اللي مازال تيخلط ما بين الجمع والضرب. Donc هنا راه je dis qu'il faut multiplier، هنا راه la division، la multiplication. Donc هنا هاد les flèches هادو كيعنيو ليا la multiplication. Voilà، كيعنيو la multiplication، يعني الا درت الضرب، عمليه الضرب، راه كندير الضرب العادي ولكن كنحترم الاشارات. الا ضربت deux nombres اللي عندهم اشارات مختلفين راه كيعطيونا un nombre négatif. Si je multiplie deux nombres qui ont le même signe غيعطينا un nombre positif. الا كانوا négatif fois négatif كيعطيني positif، و positif fois positif كيعطيني positif. Par contre négatif fois positif كيعطيني négatif، و positif fois négatif كيعطيني négatif. الا كانوا مختلفين الاشاره راه كيعطيني un nombre négatif. Donc هادشي باش عبرنا عليه داك النهار فاش درنا moins fois plus هي moins، و plus fois moins هي moins. يعني notez bien، هنا ديما فاش كيكون عندي deux nombres qui n'ont pas le même signe كيعطيني un nombre négatif. Par contre الا كان عندي deux nombres positifs راه غيعطيني positif، ولا كانوا عندي deux nombres négatifs راه غيعطوني un nombre positif. Donc هادي هي القاعده اللي كنستعملو في عمليه الضرب. Donc هادشي علاش 3 هي positif وضربتها في un nombre négatif، donc خصها تعطيني un nombre négatif. Voilà, c'est moins 3، moins 3. Je passe le deuxième membre، 7 في 2 هي 14، donc 14x، و 7 fois moins 3، هنا ici c'est plus، voilà, c'est plus. هنا عندنا plus، déjà عندنا plus في هذا l'énoncé. Donc 7 fois plus 3 c'est tout simplement plus 21. من بعد فاش كنحصل على هاد l'expression هذا كنشوف باللي les deux membres، ديما كنقول لكم كنتعاملوا مع هاد ال égal بحال عندي ميزان، donc يعني balance، هادشي اللي كاين هنا هو هادشي اللي كاين هنا. Donc puisque عندي même dénominateur ممكن انني نضرب على هاد 21، ولكن امتى عندك الحق انك تضرب عليهم؟ الا عندك même dénominateur و عندك égal بيناتهم. Donc هاد les deux fractions عندي بيناتهم égal، donc هاد 21 كتمشي، هاد 21 كتمشي، كيبقاو ليا دابا غير les numérateurs، donc غادي نهبطهم كيف ما هما. 3x moins 3 est égal 14x plus 21. من بعد فاش حصلت على هاد l'équation هادي، انا سهلت عليا. دابا غادي نمشي donc نطبق القواعد باش كنحل انا équation. Je continue، خلي هاد l'espace هذا، غادي نكمل هنا. Donc نتوما في نهار الامتحان ما ننصحكمش انكم تقسموا الورقه على هاد الشكل، donc كتبوا directement، راه هما ممكن يعطوك حتى ثلاث الورقات. Donc غير انا هنا في هذا باش pour gagner l'espace، لان l'espace ضيق هنا، هادشي علاش كنقسم انا في هذا التقسيم هذا. Donc هنا من الاحسن درنا on a نديرو هاد le mot est équivaut à، وكنبقى كنعاود فيها à chaque fois، كنعاود فيها I E S T est équivaut à جوج نقاط، وتنكتب في dans la même ligne. حتى هنا ننصحكم هاد la phrase هادي تبقاو تعاودو فيها est équivaut à، est équivaut à. Donc في الاول ندير on a، ومن بعد نبقى غادي وكنعاود في هاد est équivaut à. Est équivaut à, c'est facile à retenir، donc غير juste un mot composé ما فيهاش بزاف. Donc voilà، هي عقلوا على كيفاش كتكتب وبقاو ديما كتعاودوها في les équations. Donc قلنا les dénominateurs غادي نمشيو، غيبقاو عندي غير les numérateurs. Donc 3 x moins 3 est égal 14 x plus 21. Voilà، الا وصلنا لهاد المرحله اش كنديرو؟ On suppose بلي حنا واقفين فوق le symbole égal. علاش؟ غير باش نحدد فينا هو la gauche وفينا هو la droite. ها هو la gauche وها هو la droite. علاش انا بغيت نحدد la gauche و la droite؟ لان القاعده de manière générale كيف حنا قرينا les équations كنقولوا les inconnues غادي نجيبهم على اليسار والاعداد كنديهم على اليمين. Donc je commence à partir de là. Donc هاد 3 x كنطرح نفس السؤال، واش 3 x واش هو عدد ولا inconnue؟ الا كان inconnue غادي نخليه à gauche بالاشاره ديالو ما نغير فيه حتى شي حاجه. Donc راه inconnue غادي يبقى بلاصتو. هاد ناقص 3 اش تكون؟ واش عدد ولا inconnue؟ ما فيش x، راه ماشي inconnue، راه tout simplement un nombre، يعني خصني نديه الجهه الاخرى. ولا حولته من هاد الجهه من la gauche la droite خاصني نغير ليه الاشاره ديالو، اذا غيولي زائد 3. نزيد نكمل. Donc هنا عندي 14 x، هاد 14 x غادي نمشي بعدا نحط هاد زائد 3 هي الاولى، قلنا هاد 3 خصها تمشي الجهه الاخرى ولكن نغير لها الاشاره ديالها غتولي زائد 3. هاد زائد 3 ممكن نكتبها وممكن ما نكتبهاش، لان انا positif ممكن نكتبو بالاشاره ولا ممكن نكتبو بلا اشاره. Voilà، جيت لهاد ال égal حطيتها بلاصتها كيف ما هي. هاد 14 x اش غادي ندير ليها؟ هذا غادي نطرح نفس السؤال، est-ce que ce terme est un inconnu؟ Donc est-ce que c'est un inconnu ولا un nombre؟ هذا c'est un inconnu، donc يعني خصني نديه لليسار، ولا حولتو انا من la droite la gauche خصني نغير ليه الاشاره ديالو. اشنا هي الاشاره ديال هاد العدد؟ هاد le terme كامل اشنا هي الاشاره ديالو؟ ما مسبوق بتا شي اشاره، هذا كيتعتبر مسبوق ب signe plus، يعني الا جبتو لهاد الجهه غيولي مسبوق ب signe moins. اذا غندير هنا moins 14 x. من بعد هاد 3 قلنا جبناها لهنا، غادي نزيد نكمل. هاد زائد 21 واش كاينه على اليسار ولا على اليمين؟ كاينه على la droite. Donc voilà، واش هو عدد ولا inconnu؟ C'est un nombre، يعني خصو يبقى على اليمين. ديما الاعداد على اليمين و les inconnues على اليسار. ولا كان شي inconnu على اليمين راه ممكن انني نديه على اليسار ولكن نغير ليه الاشاره ديالو. L'étape suivante consiste à faire quoi؟ Donc انا فاش كنتلاقى مع هاد ال x هادي كتبان لي هاد ال x كتعاود deux fois، اش غادي ندير لها؟ غادي نحطها une seule fois، غندير واحد ال parenthèse وكنهبطوا الاعداد كيف ما هما بالاشارات ديالهم. Donc 3 هي هبطناها، هنا عندي moins 14 غادي نهبطها voilà، ومن بعد هاد 3 زائد 21. راه هي 24، كتساوي 24. من بعد هذه خصنا نحسبها، 3، 3 moins 14. الا ما عرفتوش كاع تحسبوها، استعملوا calculatrice. Donc انا كناخذ اشاره الكبير وكندير الكبير ناقص الصغير، كاين اللي مازال كيدير plus. Donc راه كناخذ اشاره الكبير وكندير الكبير، le nombre le plus grand moins le nombre le plus petit sans signe. هنا moins 14 moins 3، 6 moins 11، x est égal 24. وتذكرتو هنايا فاش كنحصل على équation على هاد الشكل، اش كندير؟ خاصني isoler x، لان x il est relié avec moins 11 avec la multiplication، وقلنا الضرب كيتحول لقسمه. Donc الا عندي الضرب وديتو الجهه الاخرى تتحول للقسمه، والقسمه كتحول للضرب، و plus كيتحول ل moins، و donc moins كيتحول plus. Donc هادو هما القواعد de manière générale، كتبتهم بهذه الطريقه، هما اللي كنطبقوهم. Donc finalement j'écris x est égal 24 divisé par moins 11. X est égal 24 divisé par moins 11. وما بغيتكمش تخليو هاد ال moins 11، هاد ال moins هادي في ال dénominateur. ما كنغير حتى شي حاجه، غير تنطلعها الفوق، ولكن كنرد بالي مع هاد العدد اللي كاين في ال numérateur، واش هو négatif ولا positif، لان هنا غادي نستعمل الضرب. Donc هاد ال moins هادي ما بغيتكمش تخليوها، و même temps ما بغيتكمش تخطئوا. Donc الا كان هنا هاد العدد هذا positif، donc هنا راه plus، كنستعمل القواعد ديال الاشاره. عندنا plus على moins كتعطينا moins، اذا هنا عندي plus على moins غتعطيني moins. اذا هنا خصني نكتب est équivaut à moins 24 divisé par 11. هنا استعملت غير هاد القاعده ديال la division، plus على moins كتعطيني moins، و moins على plus كتعطيني moins، encore moins على moins كتعطيني plus، encore plus على plus كتعطيني plus. هادو قواعد كنستعملوهم باش يمكن لينا نتخلصوا من هاد الاشاره اللي كاينه في ال dénominateur. ومن بعد بقات ليا la phrase خصني نكتبها، غنقول لهم la solution de cette équation est، وكنكتب العدد بالاشاره ديالو، moins 24 divisé par 11. Voilà، هنا ما ننصحكمش تحسبوا، ما تعطيهاش ليا avec la virgule، لان في ال maths كنبغيو la précision. ولا عطيتيني غير deux chiffres après la virgule، هذه كتعتبر خاطئه. Donc ما ننصحكمش تحسبوا، بقى هو fraction irréductible خليه. Voilà، je passe maintenant à la deuxième question. Donc la deuxième question، encore عندنا des équations à résoudre. غادي نرقم السؤال وغادي نمشي نخدم عليهم. Donc numéro ديال la question c'est 2. Encore نكتبوا هاد la phrase. ما تخليوش المصحح شي فرصه باش انه ينقص لكم. Donc يعني خاص l'organisation ديال الورقه و même temps الكتابه تكون واضحه. Donc résolvons les équations suivantes. Encore كنبدا ب on a deux points وكنكتب l'équation ديالي كيف ما هي. Donc عندنا x au carré moins 1 est égal x moins 1 x plus 3. هاد les équations هادو ديال deuxième question، هادو ماشي équations اللي هما ساهلين، كنستعملو فيهم la technique ديال la factorisation ولا ديال le développement، لان هنا غادي نعاودو نستعملو donc soit la factorisation ولا نستعملو le développement pour résoudre une équation. وهاد la factorisation، الا جينا غير هاد la factorisation، غنلقاو فيها جوج الانواع، جوج طرق. كاين الطريقه الاولى هي les identités remarquables، كاين الطريقه الثانيه c'est le facteur commun، وهادو غنستعملوهم بجوج. هنا في هاد l'équation. ولا جينا لل développement، غادي نلقاو عاوتاني هنا deux façons: اما نستعمل les flèches، donc هادوك les flèches اللي استعملنا غير دابا شويه، donc هادو كنسميهم la distributivité. Donc voilà, غنكتبها avec abréviation, donc distributivité. وهنا كنستعملو encore les identités remarquables. هادو هما الطرق en général اللي كنستعملوهم حنا في les équations. Donc هاد les identités remarquables خصكم ترجعوهم ثلاثه بيهم، soit في le développement، soit في la factorisation، ونكونوا عارفين كيفاش كنستعملوهم. Donc voilà، دابا حنا كتبنا on a x au carré moins 1 est égal x moins 1 facteur x plus 3. غادي نكتب كيف ما درنا dans la classe، غادي نكتب encore les identités remarquables ونختاروا اين وحده فيهم اللي غادي نستعملو، ونشوفوا كيفاش كنختاروا اين وحده فيهم اللي كنستعملو، يعني الطريقه السهله pour choisir une identité remarquable. Donc voilà les identités remarquables pour la factorisation. هنا راه تنكتب avec des abréviations لان ما بغيتش la vidéo يكون طويل. Donc voilà، لان كاين اللي فاهم هادشي وما بغيتوش يضيع الوقت في هاد، voilà، ما بغيتش la vidéo يكون طويل باش ما يضيعش لكم الوقت. Donc هنا en général les identités remarquables عندنا a plus b plutôt, donc pour la factorisation, c'est a au carré plus 2ab plus b au carré est égal a plus b le tout au carré. هذه الاولى. الثانيه، الى عندنا a au carré moins 2ab plus b au carré est égal a moins b le tout au carré. Encore الثالثه، الى عندنا a au carré moins b au carré، هذه كتعطينا a moins b facteur a plus b. شوفوا معايا هنا الاختلاف بيناتهم. هنا عندنا 3 termes، ها الاول، ها الثاني، ها الثالث. هنا encore ثلاثة، 1، 2، 3. بجوجهم كيعطونا غير deux termes au carré. Donc الا عندي ثلاثة هنا كيوليو عندي جوج au carré، ثلاثة كيعطيوني جوج au carré. ولكن الا عندي غير deux termes، شوفوا معايا، هنا عندي ها le terme الاول، ها le terme الثاني بالاشاره ديالو، هنا كتكون عندك moins. اش كدير؟ كتشد هاد les termes تتحطهم كيف ما هما بلا au carré، بالاشاره اللي كاينه بيناتهم، ومن بعد كتغير غير هاد الاشاره هادي. هاد ال au carré كتخلص منه، هاد ال au carré تنتخلصو منه، كتولي a moins b a plus b. نجيو نطبقوها هنا. هنا كيف ما قلت لكم تنكتبو هذيك le mot est équivaut. غادي نستعمل هنا في هاد le membre، غادي نستعمل l'identité remarquable numéro 3. هادي كتبان لكم بلي عندنا x au carré، x au carré كتمثل ليا هنا a au carré. هاد ال un كنعتبرها هي un au carré، لان un fois un هي un. Donc ديما هاد العدد هذا parfois غيحط لك هنا 4 ولا يحط لك 9 ولا يحط لك 16 ولا 25 ولا 36. Donc الاعداد اللي انت كتعرف la racine carrée ديالهم، اللي كتعرف donc تكتبهم على شكل un nombre au carré. Donc كنمشيو بالترتيب، كاين 1، 4، 9، 16، 25 et cetera. Donc هاد le nombre راه déjà تعاملنا معاهم بزاف المرات. Donc par exemple الا عندي هنا 4، راه ممكن نكتبها على شكل 2 au carré. Donc هنا ولات عندي x au carré moins 1 au carré. نعاود نكتبها غير هنا داير entre parenthèses غير باش نبين لكم، هذه كتكتب x au carré moins 1 au carré. ممكن نكتبوها بهاد la façon، وهذه كنهبطو هذا لهنا وهذا لهنا. Voilà، الا ولات عندي x au carré moins 1 au carré، غنطبق donc l'identité remarquable. ولات عندي هي x moins 1. قلت لكم كنحيد au carré وكنحط l'expression كيف ما هو، ومن بعد كنحط هاد l'expression كيف ما هو، ولكن à condition هذيك ال moins نرجعها plus. Voilà، نتخلص من هادي. و deuxième membre غنخليه كيف ما هو، تهبطو كيف ما هو، كيف ما هو مكتوب. Donc هنا x moins 1 facteur x plus 3. من بعد اش غادي ندير الا وصلت لهاد المرحله ولا عندي parenthèse هنا و parenthèse هنا؟ كنشوف. اول حاجه خصني نشوف فيها هي واش عندي شي حاجه كتعاود، واش كاينه هنا شي حاجه كتعاود، حيت عندي هنا la multiplication وهنا ولات encore عندي la multiplication، يعني ما كاين لاش نمشي ندير le développement. قبل ما ندير le développement غادي نسول راسي واش كاين شي facteur commun، واش كاين شي حاجه كتعاود هنا ما بين le membre الاول او le membre الثاني. Oui، باين اللي كيتعاود هو x moins un كاين هنا و x moins un كاين هنا. الا لقيتو واحد le facteur commun كيتعاود في les deux membres، ها هو le membre، ال membre كنقصد به ce qui est écrit avant le symbole égal، هادشي اللي كاين هنا هذا كيتسمى كامل membre، MEM، وهذاك encore membre، membre de gauche، membre de droite. عندي شي حاجه كتعاود، هذا كيتسمى facteur commun. الا عندي شي حاجه كتعاود ما نصحكش دير le développement، غادي نمشي غادي on doit se placer sur le symbole égal. غنوقف هنا، ها هو la gauche، ها هو la droite encore. غادي نجمع كلشي في même membre، غادي نهز هادشي اللي كاين هنا نديه على اليسار. Donc هنا راه عندي les parenthèses، هادشي كامل غادي نهزو غادي نجيبو لهاد الجهه. Voilà، donc يعني غادي نكتب x moins 1 encore est équivaut à، ديما هاد est équivaut à كنبقاو تنكتبوها x moins 1 x plus 1 moins x moins 1 x plus 3 est égal. خاصني ضروري ندير est égal. شوفوا معايا هذيك est égal، puisque ما عندي والو ما خصنيش نخليها خاويه هنا، كندير zéro. ركزوا معايا هنا لان كاين اللي كيمشي يدير هاد المراحل وتيقول راه ما عندي والو اذا انا ما ندير حتى شي حاجه، لا كندير égal zéro صافي. Donc voilà، هاد المرحله تجاوزناها، غادي نمشي نبحث على هذاك اللي كيتعاود ليا le facteur commun، سميناه le facteur commun c'est x moins 1. تعاود جوج المرات هنا وهنا. اش كنديروا ليه؟ اتفقنا داك النهار ان خصنا نوضعو une seule fois، ها هو وضعنا une seule fois. غنفتح parenthèse كبيره وغندخل فيها هادوك les termes اللي ما تعاودوش. شنو هما les termes اللي ما تعاودوش هنا؟ لاحظوا مزيان، هنا راه عندي هاد le terme كامل ما معاودش، خصني نحطو هنا بالاشاره ديالو. كون كان عندي شي moins هنا غنحطها هي الاولى، عاد ندير parenthèse وندير هاد l'expression. Donc هنا غادي ندير x plus 1 moins، عاد من بعد نهبط هاد x plus 3، نفتح ال parenthèse الكبيره وندير égal 0. L'étape suivante غادي ندخل à l'intérieur des parenthèses les plus grandes. Donc les parenthèses الكبار غندخل لداخل ديالهم وخصني نتخلص من هادوك les parenthèses الصغار. ها هما les parenthèses الصغار باش يكونوا واضحين، هما هادو خصني نتخلص منهم. ولا بغيت نتخلص من les parenthèses كنستعمل القاعده اللي كتقول لي الا les parenthèses، si les parenthèses sont précédées par un signe moins. هنا encore قاعده غنكتبها encore هنا، الا عندي moins a moins b، ال parenthèse مسبوقه ب signe moins، اذا خصني ندخل لداخل ونغير الاشارات ديالهم بجوج. باش مسبوقه a ب plus غتولي مسبوقه ب signe moins، باش مسبوقه b ب moins غتولي مسبوقه ب signe plus. Donc ال parenthèse مسبوقه ب signe moins، بحال عندي moins un fois moins un fois، هنا راه كاينه واحد le un غير ما بيناش، ما كاينلاش نديروها لان juste un. Donc un nombre multiplié par un c'est le nombre lui-même. Donc بحال كنديرو le développement، هاد ال moins كنشرع عليهم بجوج. Voilà، ولا عندي plus a moins b كتبقى كيف ما هي، بحال عندك un وضربتي هنا في plus وهنا في plus، حتى حاجه ما كتغير، اذا ولات بقات a moins b. نزيدو نكملو. هنا قلنا في هاد المرحله هادي خصني نتخلص من les parenthèses intérieures. Donc غتبقى ليا هاد x moins un، ما عندي ما ندير ليها، هاد ال parenthèses الكبار هما الاولين، هاد ال égal zéro غنخليها. غادي ندخل لداخل ونخدم، تنخدمو دابا لداخل. Donc هاد ال parenthèse مسبوقه ب signe plus، اذا نحيدها وما نغير حتى شي حاجه. هاد ال parenthèse مسبوقه ب signe moins، اذا خصني نشرع عليهم، تولي moins x moins 3. نجي نكمل، donc كنكتب x moins 1 هي الاولى، parenthèses الكبار، égale 0، ونمشي لداخل دابا ونحسب. Donc les x كنجيبهم حدا بعضياتهم، les inconnues كنجيبهم حدا بعضياتهم، والاعداد نديهم حدا بعضياتهم. Donc هنا ولات عندي x، نجيب حدا هاد ال moins x، وهاد ال un ندي حدا moins 3، donc plus 1 moins 3. عندنا الحق اننا نغيرو واحد le terme من بلاصتو، ولكن à condition ناخدوه بالاشاره ديالو. شوفوا معايا هاد ال moins x فين كانت؟ كانت قدام واحد، غادي نهزوها ونجيبوها لهنا بلاصة زائد واحد، وهاد زائد واحد نديوه لبلاصتها. Donc يعني هنا راه عندنا الحق اننا نغيرو les termes من بلاصتهم، ولكن à condition تاخذهم بالاشاره ديالهم. هذه هي قاعده. Donc لان هنا بحال كنستعملو l'associativité، donc la commutativité de l'addition. Donc بحال عندي a زائد b راه هي b plus a. Voilà، هذه هي قاعده. Donc هادو قواعد خصنا نكونوا عارفينهم. هنا كاين اللي غير شي passage صغير ما كيبانش ليه وكيقولوا كيفاش درنا لهادي. Donc هادشي علاش انا كنشرح كلشي en détail. Donc voilà، x كتمشي مع x، كتبقى ليا 1 moins 3، c'est moins 2 x moins 1 est égal 0. من بعد عندي هنا هاد l'expression كامل مضروب في moins 2، ممكن ندير le développement، وممكن انا encore نقسمو كلشي على ناقص جوج، اللي بغيتو، عندكم الاختيار. هنا غادي ندير le développement، donc moins 2 x، moins fois moins هي plus، 2 fois 1 هي 2، est égal 0. Voilà، درنا le développement هنا. من بعد j'écris، donc je me place sur le symbole égal، او à gauche او à droite. قلنا à droite خصني ندير الاعداد، و la gauche كنخلي les inconnues. بقات عندي moins 2 x est égal moins 2. Après غتبقى ليا x وحدها est égal moins 2 divisé par moins 2. Donc ديما قلت لكم هاد العدد هذا كنجيبو تحت هاد العدد بالاشاره ديالو، وما تنغير حتى شي حاجه، لان عندي la multiplication. حتى يكون عندي الاعداد مسبوق ب signe plus، عاد كندير الجهه الاخرى وكنغير ليه الاشاره. شوفوا معايا، هنا كان plus ولا moins، ولكن هنا هذا العدد هذا فاش ديناه للجهه الاخرى ما غيرناش ليه الاشاره. علاش؟ لان مربوط ب x، il est relié avec x avec la multiplication. Par contre هنا راه هو حتى x ولكن مسبوق ب signe plus، الا ديتو الجهه الاخرى تنغير ليه الاشاره. هنا الا مربوط ب x avec la multiplication ما تنغيروش ليه الاشاره، غير تنديه الجهه الاخرى ولكن كنستعمل la division. ممكن نشوفوها بهاد la façon. Donc بحال غادي تكون عندي moins 2 x est égal moins 2، وغادي نقسم هنا على moins 2 وهنا على moins 2. Donc moins 2 مشات مع moins 2، وعاوتاني هنا غتولي عندي x est égal 1. Donc voilà، finalement هنا moins على moins قلت لكم قبيله هي plus، وبقات ليا 2 على 2 هي 1. ومن بعد بقات ليا la phrase، خصني نكتب la phrase. La solution de cette équation est، la solution de cette équation est 1. ما كنكتبوش x، est 1. Voilà، finalement احنا جاوبنا على السؤال. Ce qu'il faut retenir donc من هاد المراحل كاملين، ركزوا معايا على المراحل. المرحله الاولى اش درنا؟ On a factorisé. المرحله الثانيه encore شدينا هادوك les membres كاملين رديناهم في جهه وحده، on a encore factorisé. هنا identité remarquable، هنا facteur commun. من بعد المرحله الثالثه on a simplifié، والمرحله الرابعه on a isolé x. Voilà، donc هادو كاملين المراحل دزنا بهم باش نستطيعوا نوصلوا la solution ديال هاد l'équation. ردوا البال مع هاد les techniques. Donc la factorisation خصنا نرد معاها البال ونعرف اشنا هما donc les astuces اللي كنوظفوا. Encore la factorisation en cherchant le facteur en commun, la simplification encore, et comment isoler l'inconnu في واحد l'équation اللي تيكون فيها deux membres, membre de gauche, membre de droite. Donc و تيكون عندي donc les inconnues مع الاعداد مره تيكونوا على اليسار مره تيكونوا على اليمين. Voilà, donc passons maintenant à la deuxième question. Donc la deuxième, donc 2. في هاد l'équation هادي غادي نفكروا نستعملوا le développement. Donc يعني هنا هاد les exercices اللي تنخدموا بهم دابا راه يعني les techniques كاملين اللي كاينين في les équations في هاد ال niveau هادو، في هاد ال niveau هذا اللي خصنا نعرفوهم راه حنا خدامين بهم. يعني الا احنا فهمنا هاد الطرق، كل question كيفاش كنجاوبوا عليه والطرق اللي كنوظفوها، راه الا غير ليا غير l'expression ممكن نتعامل مع عادي، غير خصنا نرد البال مع الاشاره، لان اغلب التلامذ ما عندهمش مشكل في الفهم، عندهم مشكل في le signe اللي تتلفهم. Donc voilà، يعني تيغير واحد le terme من جهه لجهه الاخرى وما تيغيرش الاشاره، ولا donc عنده الخلط ما بين la multiplication و l'addition. Donc هادو هما الحويجات اللي كيخليو التلاميذ يخطئوا، ماشي في الفهم. انا كنعرف بلي la plupart دابا راه ما عندوش مشكل في الفهم ديال comment résoudre l'équation، ولكن كاين مراحل اللي تيخطئوا فيها، وهذيك هي اللي كتخليهم ما يجيبوش نقطه كامله. يعني البدايات راه كلشي استطاع يبدا. Donc غادي نبداو نكتبو on a، لان هنا كنديرو étoile، étoile هنا و étoile هنا، وممكن يكونوا هما مرقمينهم. Donc يكون 1 2، غنكتب 1 ونكتب 2 على حساب. Donc انا ما مرقمينهمش، غنديرو étoile باش نبينو بلي راه حنا خدامين على l'équation الثانيه. X au carré، كنكتب l'expression كيف ما هو، plus 3x plus 4 est égal x moins 3 facteur x plus 4. Voilà، غادي نجيو لهاد l'expression هذا. خصني كيف ما قلت لكم تلاحظ مزيان واش عندي identité remarquable. Donc هنا عندي x au carré وعندي هاد الربعة ممكن نكتبها encore هي deux au carré، ولكن هاد ثلاثة ما يمكنش نكتبوها على شكل deux fois deux. Donc يعني ما عنديش identité remarquable. Puisque ما عنديش identité remarquable، اش غادي ندير؟ غادي نجي لهنا وغادي ندير le développement. Donc يعني غتولي عندي x au carré plus 3 x plus 4، وهنا كنديرو le développement. Donc يعني خصني نستعمل les flèches، ماشي identité remarquable هادي، هادي la distributivité, les flèches. نمشيو مرحلة بمرحلة، كنضرب الأعداد في بعضياتها و les inconnues في بعضياتهم. Donc x fois x هي x au carré. Donc voilà la première flèche تخلصنا منو. Deuxième flèche, x fois plus 4 هي plus 4x, moins 3 fois x هي moins 3x, moins 3 fois 4 هي moins 12. ردوا البال لان كاين اللي تيخلط هنا la multiplication مع l'addition. هنا راه كندير fois، donc moins 3 fois 4، كلا يقول لي moins 7 ولا moins 1 ولا 1، يعني غادي يمشي يحسب donc l'addition. لا، عندنا la multiplication. Donc voilà، عندنا x au carré. Donc هنا il faut tout simplement isoler les inconnues à gauche والاعداد نديهم على اليسار. Donc انا قبل ما ن simplifier، كاين اللي بغا يدير la simplification غتبان ليه هاد 4 x moins 3 x هي x، عاد من بعد كي simplifier و ي cherche donc à se débarrasser donc des nombres اللي ممكن نجمعوه. ولكن ماشي مشكل، غادي نمشيو étape par étape، مرحله بمرحله. يعني كيف ما قلت لكم، الا عندي expression على هاد الشكل، je me place sur le symbole égal, j'identifie la gauche et j'identifie la droite. La droite ديما كنديو لها الاعداد و la gauche كنديو لها les inconnues. يعني commençons de gauche à droite. غادي نبدا من هنا. عندي هاد x au carré، واش هي inconnue ولا عدد؟ Inconnue، نخليه بلاصتو. Plus 3 x واش عدد ولا inconnu؟ Inconnu، نخليه بلاصتو. هاد plus 3 عدد، اذا كاين على اليسار، خصني نديه على اليمين، ولا ديتو على اليمين وهو مسبوق ب plus غادي يولي مسبوق ب signe moins. Voilà، donc غنخلي ليا واحد l'espacement فين نكتب هاد les 3 termes. Donc هاد 3 قلنا غنديوها للجهه الاخرى، غتولي مسبوقه ب signe moins. نجيو لهاد le symbole égal، حنا فين درناه؟ حنا ضروري كتخلي واحد l'espace. هاد l'espace هذا، هاد l'espace خليتو غير باش نكتبو فيه هاد les termes كاملين اللي غادي يجيو لهنا. انت كتشوف شحال بغيتي تخلي l'espace، يعني على حساب les termes اللي كاينين هنا. Donc هاد x au carré حتى هي inconnue وكاينه على la droite، غنديها على la gauche، غتولي moins x au carré. هاد plus 4 x كاينه على la droite، غنديها la gauche، غتولي moins 4 x. هاد ال moins 3 x غنديها للجهه الاخرى، غتولي plus 3 x. Voilà، وبقات عندي donc هاد ال plus 4 راه ديتها لجهه اخرى، غيرت لها الاشاره، بقات لي غير moins 12، غنهبطها كيف ما هي، ما نغير والو. علاش؟ لان هاد ال moins 12 كاينه à droite، وقلنا الاعداد خصهم يبقاو à droite. من بعد المرحله المواليه خصنا نعرف اش غادي ندير. انا j'ai isolé les inconnues à gauche، يعني ما بقاش عندي نهائيا شي inconnu على la droite، وما بقاش عندي نهائيا شي عدد وحده tout seul à gauche، يعني هنيت راسي من هذه المرحله. اش غادي ندير دابا؟ J'essaie de regrouper. اشنو المعنى ديال regrouper؟ يعني de mettre en groupe les termes اللي عندهم même degré. هنا عندي au carré، donc عندي x au carré. قلنا راه عندنا الحق نهزو واحد le terme من بلاصتو ونحولوه من بلاصتو في واحد le membre، ولكن à condition نهزو بالاشاره ديالو. اش بان ليكم في هاد ال moins x؟ هاد ال moins x au carré بغيت نجيب حدا moins x au carré، نهزها في الاشاره ديالها. Voilà، غتولي moins x au carré. من بعد je décale هاد plus 3 x، غتبقى بلاصتها. Plus 3x moins 4x plus 3x est égal moins 4 moins 12. هذه ممكن نحسبها بلا ما نضيع الوقت. Donc moins 4 moins 12 هي moins 16. Voilà، يعني غادي تن simplifier. Donc لي هي سهله، نحسبوها نحيدوها علينا. Donc x au carré moins x au carré، donc هادو ce sont deux nombres opposés. بانت لكم بلي هاد x au carré مسبوقه ب plus 1 وهادي مسبوقه ب moins 1، و plus 1 مع moins 1 اش غتعطينا؟ Zéro. هادشي علاش غادي نضرب عليهم. ممكن نستعملو هاد la façon هذا حتى في الامتحان، حتى في الورقه ديال الامتحان، ماشي مشكل انك دير تباغيهم، يعني tu simplifies. اش غادي ندير من بعد؟ كتبان ليا واحد ال x كتعاود هنا. واش قلنا؟ كنهبطو هاد ال x و entre parenthèses كنهبط الاعداد بالاشارات ديالها. Donc هنا plus 3 moins 4 plus 3. هنا غادي نجمع les nombres positifs هما الاولين مع بعضياتهم، يعني ممكن انك توظف هاد l'astuce هادي. Donc je dois regrouper les nombres positifs و les nombres négatifs مع بعضياتهم. Donc هاد plus 3 plus 3 هي 6، 6 moins 4 ça fait 2، donc moins 16. Donc هنا ولا ممكن نستعمل calculatrice، ماشي مشكل. Donc هنا هي 6 moins 4. Donc هنا j'essaie de regrouper، كاين اللي غادي يدير لها بحال هكا. Donc plus 3 plus 3 moins 4، donc هي 6 moins 4 هي 2. Donc انا مبغيتش نكثر هاد المراحل هادو plus vite، donc il faut calculer، donc هاد le calcul، effectuer هاد le calcul plus vite. Donc ولات عندي 2 x est égal moins 16، ومن بعد x كتساوي هاد ال moins 16، هاد ال moins 2 غنديها الجهه الاخرى، ولكن عندنا la multiplication. قلنا la multiplication تنغيرها la division وما تنغيرش الاشاره ديال هذاك العدد. Donc voilà، 6 moins 16 divisé par plus 2 est égal finalement moins 8. ممكن نكتبها قدامها. Voilà، finalement خصني نكتب la solution de cette équation est، la solution de cette équation. et moins 8. Voilà, إلا رديتو البال هنا في la première, donc la première équation كانت عادية. La deuxième équation استعملنا فيها la factorisation و la troisième, donc les deux premières équations كانوا ساهلين. الاولى استعملنا فيها donc توحيد المقام, on doit rendre au même dénominateur هذاك l'expression. من بعد استعملنا la factorisation en cherchant le facteur en commun ou bien les identités remarquables. من بعد استعملنا le développement en utilisant donc la distributivité, puis la simplification, puis donc on doit isoler l'inconnu ومن بعد كنكتب la phrase, la solution de cette équation est le nombre اللي حصلت عليه. Voilà, يعني الا بغينا pour résumer هادشي كامل اللي درنا هنا في هاد المرحله هادي, كاين l'étape الاولى هي le développement والمرحله الثانيه هي donc on doit isoler les inconnues à gauche, donc isoler les inconnues avec les nombres. ومن بعد la simplification, simplifier, puis donc résoudre l'équation tout simplement. Résoudre l'équation كنقصد بها il faut isoler x ماشي les inconnues. هنا راه les inconnues ولكن كان عندنا هنا degré deux. Voilà, donc هادو هما المراحل en général. تبعوا، حاولوا تبعوا هاد المراحل وعقلوا على les astuces اللي كنتبعوهم باش ما نخطئوش. Voilà, دابا بقات لينا les inéquations. غادي ندوزو les inéquations وردوا البال مع هاد les inéquations هنا كيكون فيهم deux questions، يعني تيكون question composée ماشي غير résoudre. هو طلب مني هنا résoudre les inéquations suivantes ولكن قال لك représenter les solutions sur une droite graduée. يعني هنا عندنا question composée فيه جوج ديال الاسئله و dans la plupart des situations كتكون عليها 0.5 0.5. Donc on هنا غنكتب رقم السؤال 3 وكتكتب résolvons les inéquations suivantes كيف ما هي مكتوبة هاد la phrase. Il faut conjuguer هاد le verbe résoudre. On a, je commence, 2x moins 1 strictement inférieur à 4. اش غادي ندير لهادي؟ غادي نتعامل معها وكأنها معادلة, donc comme une équation. Donc يعني عندنا 2x، هاد ال moins un ديال الجهة الأخرى غتولي moins un، إلا ديتها الجهة الأخرى غتولي plus un. Donc يعني هاد le symbole يبقى كيف ما هو، 4 خليها بلاصتها، ندير زائد واحد. Donc voilà, يعني ولات 2x inférieur à 5 ومن بعد x strictement inférieur à 5 divisé par 2. ردوا البال هنا هادي تعاملت معاها وكأنها donc équation, comme une équation. المشكل فين كاين؟ المشكل هو الا عندي un nombre négatif. هنا راه les deux situations غنخدمو بهم. تنكملو هادي بعدا. Donc passons à la représentation sur une droite graduée. Donc قلت لكم داك النهار sur une droite graduée كيفاش كنديرو la représentation. كترسم une droite بحال هكا وكتهبط هاد العدد au milieu. Donc هاد العدد 5/2، كتعلم على هاد la droite، كدير 5/2 هنا ومن بعد كتشوف واش هذاك le symbole اللي عندنا واش inférieur ولا supérieur، واش inférieur égal ولا supérieur égal. Donc هنا عندنا inférieur. قلت لكم اصغر راه على اليسار وعطيتكم طريقه كيفاش نعقلوا عليها. Donc voilà, لان en général اليد ديالنا اليساريه ما تنخدموش فيها بزاف، غنعتبروها هي الصغيره. Donc le symbole inférieur غادي يمشي مع اليسار. Donc je dois hachurer هاد la partie، ها اليسار هو la gauche هو la droite، يعني غادي ن hachurer اليسار ديال هاد العدد هذا. من بعد غنطرح السؤال واش عندي ou égal ولا strictement. الا كان strictement خصني نخرج هاد العدد من هاد البلاصه اللي انا hachurيت. Voilà, هادي هي la représentation graphique وما فيهاش شي حاجه معقده، راه ساهله بزاف. ندوزو ل troisième équation. Donc troisième équation فيها on a moins 3x. Plus 1 supérieur ou égal 5 moins x. اش غادي نديرو هنا؟ On doit isoler les inconnues à gauche et les nombres à droite. Est équivaut à, كيف ما قلت لكم هادي نعقلوا عليها, moins 3x. هاد ال moins x نجيبها لهنا, هادي نجيبها لهنا, وهاد العدد ندير الجهه الاخرى ولكن نغير لهم الاشاره ديالها. Donc moins x غتولي plus x, supérieur égal خليها بلاصتها. Donc هاد 5 خليها بلاصتها وهاد ال un نجيبها لهنا ولكن نغير لها الاشاره ديالها. Voilà, هنا راه استعملت غير les astuces اللي كنوظفو pour résoudre une équation. من بعد هنا ممكن انني نهبط هاد العدد, ندير بهاد الطريقه هادي, 5 moins 1 هي 4. Donc هنا tout simplement on a factorisé, donc عندنا x facteur commun. Donc voilà, وضعته مره واحده وهنا هبط الاعداد, donc moins 3 وهنا x راه مسبوق ب plus 1, هبط هنا plus 1, صافي. Donc voilà, من بعد كنحسب, donc moins 3 plus 1, ça fait quoi? Ça te donne tout simplement moins 2. Donc voilà, supérieur égal 4. ولكن ردوا البال هنا, هنا عندنا problème. علاش؟ لان هاد la situation الى لاحظتو مزيان, هاد la situation ماشي بحال هاد la situation. هنا كان عندنا deux ياك, وهنا عندنا moins deux. هنا فاش يكون عندي un nombre positif كنتعامل معاه عادي, ما كندير حتى شي changement, يعني غير هاد العدد كتجيبو لهنا هو relié avec x avec la multiplication كيولي divisé par, صافي, كيولي donc يعني كيتحول avec la division, يعني ما كنغير كاع le symbole, ما كنغيروش, كيبقى كيف ما هو. Le symbole اللي كان هنا هو هذا le symbole. ولكن المشكل هنا, je dois inverser le symbole. كان هذا le symbole supérieur égal غيولي inférieur égal. ردوا البال مزيان لهاد la situation لان هذه هي la seule différence ما بين équation و inéquation. غتولي x غتبقى غير وحدها ولكن هاد le symbole غادي نغيرو وغتبقى عندي ربعة بلاصتها وغنجيب تحتها moins deux. Voilà, donc ردوا البال مزيان مع هاد la situation. من بعد هنا je dois effectuer le calcul. اش قلت لكم؟ Plus على moins هي moins. Donc هنا هذا غيعطينا un nombre négatif, donc هي x inférieur égal à moins 4 divisé par 2, و 4 divisé par 2 هي moins 2, donc يعني moins 2. Voilà, finalement هذا هو la solution ديال هاد l'inéquation. وهنا ما تنساوش تكتبوا la phrase. Donc la phrase هي tous les nombres qui sont inférieurs ou égaux à moins 2 sont solutions de cette inéquation. هاد la phrase ردوا معاها البال ديما كتنكتبوها inférieur ou égaux. Par contre, la phrase الاولى اللي كان علينا نكتبوها, اللي كان علينا خصنا نكتبوها, هي tous les nombres qui sont strictement inférieurs à tous les nombres qui sont strictement inférieurs à 5 divisé par 2 sont solutions de cette inéquation. Voilà, j'écris rapidement. Il faut retenir هاد les phrases. هاد les phrases ديما كنعاودوهم. وبقات لينا la dernière chose هي la représentation. اش قلت لكم؟ كيف العادة غادي نرسم une droite graduée, غادي نجيب فوق هاد العدد كيف ما هو مكتوب moins 2 وغادي نطرح جوج الاسئله: واش عندي le symbole inférieur inférieur égal ولا supérieur supérieur égal؟ عندي inférieur, غنجي اليسار ديال هاد العدد, voilà, la gauche, j'hachure هاد la partie, ومن بعد غادي نقول واش عندي ou égal ولا strictement. الا كان ou égal خاصني ندخل هاد العدد البلاصه اللي انا hachurيت. عندنا هنا ou égal, donc يعني غادي ندير هاد الكروشي على هاد الشكل. Voilà, j'espère تكونوا استفدتوا من هاد la vidéo وركزوا مزيان على هاد le premier exercice. راه في التوجيهات غيحطوا عليه ستة النقاط، وستة النقاط ماشي سهله. Donc en général هاد la question كان، هاد l'exercice كان exercice bilan، بقات لينا فيه غير problème ما درناهاش فيه. Donc يعني راه حطينا فيه les équations بجميع انواعهم، و même temps خدمنا على les inéquations اللي تيكون فيهم donc soit x مسبوقه ب un nombre négatif ولا مسبوقه ب un nombre positif. بقاو لينا les problèmes، غادي نشوفوهم après donc في des examens اخرين. Voilà, j'espère تكونوا استفدتوا مزيان من هاد la vidéo، و à la prochaine غادي on va attaquer donc la deuxième exercice qui se comporte sur donc voilà, sur la résolution d'un système.